السلام عليكم، ازيكم يا جدعان؟ عاملين ايه؟ واهلا بكم في قناه كريبتو نايت. تحديث سريع لحاله السوق والبيتكوين. في اخر فيديو انا اتكلمت معاكم عن الصعود اللي حصل، كنا في المناطق دي تقريبا، قلت لكم هو لمس المقاومه اللي انا كنت قايل عليها وارتد منها. وكنت حاطط برضو اللي هو الدعم ده، قلت لكم ده دعم قوي في الغالب هيلمسه، ولمسه فعلا وارتد منه. قلت لكم الشمعة دي ساعتها كانت قبل الشمعة دي، او كانت لسه هتفتح، كان فاضلها شويه كده، تقريبا كان ساعه وتفتح. فتحت الشمعة اليوم دي. قلت لكم الشمعة دي في الغالب هتبقى خضراء، عشان نطلع ارتدينا خلاص من الدعم ده، وكان يعني منطقة ارتداد. هو بقى عمل ايه البيتكوين؟ فضل ثابت في المنطقة دي يتلاعب، قعد يخوف الناس اللي كانت ايه، اللي خايفة اصلا لوحديها. بعديها بقى اليوم اللي هو اللي بعديه، عملت بقى الحركة اللي تخوف، اللي هي الشيك اوت فعلا زي ما بيقولوا. هزت الناس، خلت ناس ممكن تخش صفقات تخسر، اللي كان في اللونج اللي شورت لاكودت كله. وفي نفس الوقت الناس اللي كانت خايفة ابتدت تطلع لما لقيت الدنيا بتتحرك جامد. هو عمل ايه بالظبط؟ هو طلع شوية وراح نزل، لمس الدعم اللي لا لمس الترند اليومي اللي هو الصاعد، احترمه وراح طلع تاني. فدي يعني علامة إيجابية إن هو احترم الترند وطلع منه. فيعني كانت حركة عادية، ومش المهم كان الإغلاق. بس إيه، الناس أصلا هو خايفة، فالسوق نفسه بيقعد يهز فيهم الفترة دي، شغال هز في الناس اللي خايفة عشان يطلعهم بره السوق. فهو ارتد من هنا وطلع. دلوقتي اللي يحصل إيه؟ إحنا ممكن يحصل تذبذب في المنطقة دي يعني كده. ممكن السعر يلمس فوق ويرتد تاني، يختبر الدعم، يختبر الترند الصاعد. ساعتها بقى هيطلع يكسر القمة الجديدة، يختبرها أو يكسرها ويطلع، أو هيطلع على طول يكسر دي، على حسب السيولة برضو والأخبار اللي جاية. بس يعني إن شاء الله هو إيه، هيقعد لسه مكمل في الترند الصاعد ده لحد ما يكسر اللي هو منطقة الترند الأسبوع اللي نزلنا منه. يا إما هيختبره وينزل، يا إما هيكسره إن شاء الله، بس إن شاء الله يعني يكسره. يعني الأخبار إيجابية. فبس كده، ده اللي هو على الفريم اليومي اللي هيحصل في الغالب. يعني منطقتين حلوين اللي هو تبص فيهم، اللي هو ما تقلقش يعني لو حصل، لو خبطنا هنا وارتدينا عادي. وبرضه لو خبطنا هنا وارتدينا مش قصة أوي يعني، ما دام احنا لسه محترمين الترند، بس في الغالب لو طلعنا هنكسرها يعني إن شاء الله. ف بس كده، ده اللي على الفريم اليومي. على الفريم الأسبوعي ما زلنا ماشيين في نفس اللي احنا اتكلمنا فيه، اللي هو البيتكوين. نزل برضه لسه في المنطقة دي، ابتدى يرتد منها زي ما قلنا في أول الفيديو، اللي هو المنطقة دي قلنا هيرتد يطلع فوق. هيعمل إيه؟ هيعمل اختبار للترند القديم الأسبوعي، وهيحاول يكسره. ما عرفش يكسره، هنرتد وننزل نكمل نزول. هيعمل يبقى عمل شبه نموذج الرأس والكتفين اللي هنا، لو نموذج الكتف ادي الأول وادي الرأس وادي الكتف التاني. ساعتها هننزل، يا إما بقى هنطلع ونخترق الترند الأسبوعي ونفضل نتذبذب فوق. بعد كده يا إما هننزل، يا إما هنكمل صعود. ساعتها لو كملنا صعود هنعمل قمة جديدة إن شاء الله، ويعني الأخبار كلها إيجابية. لو ارتدينا من هنا برضه، ممكن يثبت هنا يقعد يتذبذب شوية، ويحاول يختبر تاني ويكسر وينزل. فهي هتبقى يعني في المجال ده يعني. بس ان شاء الله يعني على اللي هو الحاجات اللي جايه يعني، والاخبار الايجابيه اللي جايه وكده. يعني هو ما فيش حاجه حصلت يعني، حتى اللي بيقول لك بالرن يعني، حتى الاثيريوم نفسه ما طلعش 5000، فازاي بالرن يعني جه وخلص؟ فكده كده يعني اللي هو ايه، لو البيتكوين ما طلعش وعمل قمه جديده، وما حصلش الت سيزون ولا اثيريوم طلع وكده، يبقى دي اتعمل بالرن ده اصلا، اتعمل له كانسل، او البيتكوين بس هو اللي طلع. فكده مش طبيعي. فانا يعني لحد الان متمسك ان شاء الله بان لسه البران يعني ما جاش يعني. ده رأيي انا. بس هو عامة برضو خليك انت ايه، خليك مراقب. خليك مراقب المنطقة دي اللي هي بين الاصفر والاحمر. لو ما عرفناش نثبت فوق الترند وطلعنا فوقيه، يعني بص اقول لك حاجة دلوقتي عشان اشرح لك ايه، اخلي لك الموضوع بسيط. احنا دلوقتي مثلا ابتدينا نطلع من هنا، طلعنا كسرنا الاصفر، تمام، يبقى كويس، هنثبت فوقيه شوية. من بداية منطقة الاصفر تخلي بالك، لو في فلوس مهمة لازم تسحبها ومش قد المخاطرة بتاعتها، طلع شوية من فلوسك راس مالك، حتى لو نزلنا يبقى معاك فلوس عامة، أو حتى اللي هو يبقى معاك اللي أنت عايزه يعني، عشان ما تزعلش في الموضوع ده. فهنثبت هنا، بعد كده بقى نختبر الترند. كسرناه كويس، ارتدينا منه، نثبت شوية في منطقة الأصفر دي، نخلي المدار احنا لسه فوقيها، يبقى كويس. نشوف اللي هيحصل. ممكن نرتد كده شوية، نختبر هنا، نجرب نرتد تاني، نروح كسرينه. كسرناه يبقى زي الفل، احنا كده لسه في السليم.
ساعتها بقى هنبقى تحت الأحمر، لو ركزنا كده نبقى تحت منطقة الأحمر. هنقعد بقى ممكن نتذبذب هنا، لو ارتدينا منها ونزلنا تحت دي مشكلة، هنرجع تاني لأصفر. فأنت هنا لو في فلوس برضه حاول تسحب جزء برضه من رأس مالك، عشان ممكن ننزل أصفر. ممكن نطلع تاني، بس يعني أشك، بس ممكن نعمل عادي يعني لسه في برضه في إيه، في نسبة، في مجال إن إحنا نعمل كده. أما بقى لو كسرنا على طول فده علامة إيجابية يعني إن شاء الله، وإن شاء الله إيه، في قمة جديدة جاية. ساعتها يعني الأحوال هتبقى بتاعت البيتكوين أحسن من كده بكتير. فده بس ده التحديث يعني بتاع البيتكوين، يعني لسه ماشيين على نفس الطريق اللي احنا رسمناه يعني. الحمد لله مفيش حركة حصلت غدرة، يعني غدرت بالخطة اللي عملناها. فبرضه يعني احنا ماشيين بنظام اللي هو ولا نبقى متفائلين قوي ولا متشائمين قوي، نمسك الخط من النص ونمشي مع السوق زي ما هو عايز. اللي هو نشوفه لو هو نازل، اصل احنا مش هنعرف نخليه يطلع غصب، فاحنا نشوف اللي هيحصل هنا. برضه الحتة دي هي اللي بتحدد الاتجاه السوق يعني في المستقبل. فانت لو طلعت من هنا كده كده انت ايه، خسران في الغالب، طالع على خسارة، غير لو انت مشتري من كذا سنة، يعني من بتاع 5 6 سنين، او مشتري يعني في منطقة البر اللي فات. لكن عامة المنطقة دي تخرج فيها مش حاجة حلوة، استنى برضو الارتداد لو انت كده كده ناوي تخرج اصلا، مش ناوي تكمل. فبس كده نخش نلقي نظرة على الاثيريوم برضو. الاثيريوم لحد الان متماسك كويس يعني من ساعة لما المناطق اللي هي الدعم دي قلت لك لو عايز تعزز فيها مكان حلو للتعزيز، هو لسه في الصعود يعني ان شاء الله، ولسه يعني هيفضل يصعد ممكن لحد المنطقة الحمراء اللي انا معلم لك عليها دي. ممكن يخبطها وينزل منها شوية لحد هنا. لو ممكن يخبط المنطقة الحمراء دي وينزل لحد هنا في المنطقة الخضراء. يعني بالظبط اوصف لك اللي هيحصل كده شوية. اللي هو ممكن يعمل ايه، ممكن يطلع كده يخبط المنطقة دي الحمراء وينزل للخضراء، وبعد كده يكمل صعود. فيعني هنا برضو ايه عشان تبقى عارف اللي يحصل، عشان لو انت برضو مش فاهم قوي في التحليل وكده ممكن تقلق لما تحصل حركة زي كده تقول احنا نازلين خلاص. فانا بفهمك اللي ممكن يحصل، السيناريوهين اللي ممكن يحصلوا، عشان حتى لو حصل تعرف ان احنا لسه في السليم. طول ما احنا ما نزلناش تحت الحتة الخضراء دي وكملنا نزول هنا، نزلنا تحت الحتة الخضراء دي، احنا لسه برضه في الصعود يعني بتاع الاثيريوم. فبس كده يعني ده الاثيريوم. نبص بقى على التوتال. على التوتال لسه ملتزمين بالترند الصاعد على الفريم الاسبوعي يعني كويس. ونفس الكلام التوتال 2 لسه واقفين فوق الاوردر بلوك، ما فيش حاجه اتغيرت. والتوتال 3 برضه نفس الكلام. يعني السوق كله لحد الان الحمد لله ايجابي، ما فيش اي اخبار سلبيه ولا حاجه. يعني الاخبار اللي جايه اصلا اغلبها كلها ايجابيه للسوق. ونشوف الاستاذ ترامب هيعمل ايه ولا هينيل ايه، بس هو لحد الان الاخبار اللي جايه كلها ايجابيه ان شاء الله يعني. وان شاء الله في يعني موسم حلو جاي. فبس كده حبيت احدث الحاله برضه عشان نشوف الاخبار عامله ايه. السوق لحد الان زي ما هو كويس، مفيش اي حاجه تثير القلق. الحاجه الوحيده اللي ممكن تثير القلق حاليا ان احنا نكسر الدعم ده. لو كسرنا الدعم ده احنا كده في الغالب يعني نازلين للمناطق دي من بدايه ال80 لحد مناطق ال64. عادي ممكن ننزل لحد هنا. فدي كده يعني، بس ان شاء الله مش هنكسر يعني. واحترموا كذا مره ومحترم برضو الترند اللي انا رسمه ده، فدي حاجه كويسه يعني ايجابيه على المدى يعني الطويل شويه. فيعني نبص مثلا على الفريم اليومي اللي هي المنطقه دي اللي هو الدعم ده، لو نزلنا تحته دي مشكله، هنكمل نزول. وبرضو لو كسرنا الترند الصاعد على الفريم اليومي نفس الحاجه يعني تقريبا. الاتنين برضو مهمين، بس ده ايه، ده خط الدفاع الاول وده خط الدفاع التاني وده خط الدفاع الاخير. لو كسرنا ده يبقى كده نازلين. فبس كده يعني حبيت احدث السوق. ولو استفدت يعني وعجبك التحليل ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. وزي ما بقول في آخر فيديو، دي مش نصيحة استثمارية، استثماراتك مبنية على قراراتك الشخصية. وبس، ويلا السلام عليكم.